السلام عليكم خوتي اللي بغى يعاون هذه الاخت من سطيف، راهي محتاجه، راه عندها غراوين وعندها كرا تخلص فيه. ماذا بكم اللي يقدر يعاون بالشي اللي يقدر عليه، واجركم على الله. غادي نخلي لكم ال RIB تاعها اللي بغى يرسل لها دراهم، وبارك الله فيكم والله يجازيكم. السلام عليكم خويا، جيت للمرة الثانية تحط لي نداء. خوتي على وجه ربي، على وجه ربي خاوتي عاونوني بقضية تاع الدار، راني كارية، لحقني الكرا، الحق رمضان، ولادي راهم قش ما يسعاوش. انا نخرج بكلاكة تاع النيلو، والله غير بكلاكة تاع النيلو. واحد هذاك النهار ربي ذكرها على خير، دزت لي واش كتب ربي، سلكت حانوتي سالني، قضيت شوية لولادي. الله غالب ولادي والله غير راهم عرايا خاوتي، والله غير راهم عرايا. نغسل لهم jogging يبدلوا واحدة اخرى، ما تجي تنشف الاخرى بالسيف. على وجه ربي يا خاوتي عاونوني، ولحقني الكرا واني وليا ما عنديش وين نروح. لي نعيط له يطمع فيا، الله لا تربحهم ان شاء الله. راني شت يا انسان برك يعاوني على وجه ربي، ولي عينو يتمسخر ما كان لا على وجه ربي، ولي فيا يكفيني. او الناس اللي تبات هكذا، انا اللي نبات نبكي، نبات نخمم، نبات نطلع، نبات نهبط. حبيت نخدم، كون لقيت خدمة كون خدمت برا، ما نقدرش، راني مريضه، راني نوض الصباح نوقف نطيح بالدوخه، والله ماني قادرة باه نخدم بالدار. cuisinière ما عنديش كيما الناس تاني، كون خدمت الكاطو بحت. خاوتي على وجه ربي، يد في يد، لاش تاني يد في يد. وخاوتي يستروني، استروني يستركم ربي على وجه ربي، مانيش شاتيه نعقب رمضاني برا على وجه ربي، وبارك الله فيكم. الله يحفظك اخويا، الله يعطيك ما تتمنى ان شاء الله. ان شاء الله اخويا كيما تحلها لي في وجهي يحلها ربي في وجهك ان شاء الله. السلام عليكم اخويا. ماشي اخويا باك كاين ناس يقولك لازم نعيطوا نتاكدوا قبل باه نعاونوا على بيها برك. اخويا شوف انت اخويا كيفاه، كيما نقولوا حنا كيفاه يعاونوا. تحب تحطوا اخويا حطوا، تحب ما تحطوش اخويا دبر راسك. خويا نقول لك واحد الحاجة يجيبها لي اخويا ربي في الحاجة العزيزة على قلبي ان شاء الله، في صحتي ان شاء الله. اخويا لا كان كذبت ولا كان راني نتحايل كيما الناس تاع دوك، والله خويا كون ما لحقش الموس العظم والله يا خويا ما نطلب، والله ما نطلب. انا خويا نقول لك واحد الحاجة خويا، متمنيه غير ولادي ياكلوا وكيما نقولوا حنا يلبسوا ويعيشوا في الحلال برك. اخويا مانيش شاتيه ندخل لهم حتى 1000 فرنك تاع حرام. اخويا شاتيه نكون بيني وبين ربي صافية، ماشي نعقبها في الدنيا ونزيد نعقبها في الاخرة. لا اله الا الله محمد رسول الله. امين يا رب العالمين. لاش اخويا كاين ناس اخويا دوك يكذبوا، تسمى لازم الواحد يكون متاكد اخويا. كونك متاكد من جهتي وربي يجيب الخير. وصحيت خويا، الله يعطيك ما تتمنى ان شاء الله، ربي يحلها في وجهك ان شاء الله كما حليتها في وجهي.